هذه مقهى لاحد المغاربة من فاس، مقهى تبارك الله مهمة، داير هاد la terrasse هنا. كيجيو المغاربة كيفطروا، اللي بغى يفطر، اللي بغى يتغدى، اللي بغى يتعشى، داير ثمن مناسب والناس كيتفرجوا. انا حضرت اليوم عن طريق الصدفة وعجبتني، وان شاء الله ابتداء من غدا نبدا ندوز فيها وقت طويل. هاد المباراة ديال السنغال والكاميرون، الاخوان تا هما كيديروا تصريحات هنا. هنا كاينين اخوان كتار اللي جاو على البشكليت، كاين اللي جا على l'autostop، ها هما هنا. فهمتي؟ المهم مقهى مهمة ومزيانه ونقربوا المغاربة من الاجواء اللي كنعيشوها هنا في سان بيدرو. سان بيدرو، يلا شكرا. هنا السي ابراهيم سمرة هو جالس هنا. يلا والى فرصة اخرى بحول الله، بلاتي ندوركم على الجوانب ديال هاد المنطقة. دابا بدا يبرد الحال، دابا بدا يبرد الحال. هادي 6:25 عندهم، وفي المغرب فايتينا بساعة. المهم مزيان، يلا الله يعاون، شكرا.